السلام عليكم خوتي خواتاتي وعشاق اساس ثقه، كما عودتكم اساس ثقة دائما بجديد. خوتنا باش ما بعد ما شفتوا ميكا في ال trois portes، وهذا وفقنا ربي، هذا من فضل ربي اللي لحقنا ووفرنا لكم ال quatre portes ميكا اللي خرجت قوة الله يبارك، finition وحده. واش نقول لكم خوتنا، ضربوا عليها لمحه ومن بعد نشرحها لكم. قلنا بعد ما ضربتوا عليها لمحه، وكاينه حاجة نقولها لكم، نشكر les abonnés تاعنا اللي دخلوا معنا جدد وجاو عندنا للمحل وشافوا في محل اساس ثقة، والحمد لله يا ربي هذا من فضل ربي اللي لحقنا هكذايا وشافوا بعين الاعتبار وشافوا بلي اساس ثقة ان شاء الله تكون عند حسن الظن تاعكم. خاوتنا نبداكم ب la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 4 portes، درنا فيها la garde-robe تاعها فيها 2 متر 60، الطول تاعها فيها 2 متر 20، خدمناها في ال quatre portes finition. خاوتنا ما نحكي لكمش، شوفوا معنا على المباشر خاوتنا، هاو ليكم خاوتنا بعد ما شفتوها في ال trois portes شوفوها في ال quatre portes finition وحده. خاوتنا واش نقول لكم، دوك نبداوكم بالباب الاولى، الباب الاولى بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 les étagères، كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا. خاوتنا la finition واش تشوف من برا تشوف من الداخل. خاوتنا نروحو la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 3 séparations plus de côté 5، درنا التقسيم تاعها هنا، درنا la garde-robe هنا تديرها بال chromé، هنا تجي تاني تاعك خدمناها style dressing، ثاني درنا لها هنا 3 les étagères، كي نقولوا 3 les étagères نقولوا 1 2 3 4. تلفت خيرك يلا. La finition خاوتي toujours خدمة وحده. الزجاج تاعها اللي درناه هنايا بلا fusion خاوتنا، هاي ليكم حاجة في الدير، حاجة الله يبارك خاوتنا، ماذا بينا تجونا للمحل وتشوفوا بعينيكم. نزيدو نروحو للباب الرابعة بسم الله. الباب الرابعة كذا ومثليه. الباب الرابعة اللي درنا ثاني فيها 4 les étagères، كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4، هنا 5. خاوتنا نزيد نعطيكم معلومة هنايا، هنا خدمناها بال multipli، حاجة dure، هنا كذا ومثليه، حاجة الله يبارك. خاوتنا la finition شوفوا على المباشر خاوتنا، هاي لكم finition مكموله الله يبارك. وهذه ميكا في ال quatre portes درناها هنايا عالية على الارض خاوتنا للتسياق، هاي لكم خاوتنا ال pied تاعها pied شكلها pied gazelle. واش تشوف في la garde-robe ولا تشوف table de nuit ولا تشوف la coiffeuse، خدمة وحده. خاوتنا جبت لكم les lits تاعها، les lits تاعها ثانيك اللي خرج شباب بزاف خاوتنا، هاو لكم خاوتنا درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. هنا le cadrement كاع bois hêtre، شوفوا la finition خاوتنا الله يبارك. هنا خدمناه بال anti-tache، درنا القفله تاعو بال doré ثانيك خرجت متحوفه الله يبارك. هنا في الوسط ثاني cadrement كاع bois hêtre، ها لكم خاوتنا. خاوتنا ونزيدو باش نقول لكم على المسابقة، toujours المسابقة ان شاء الله تكون اليوم على الساعة 9 مساء. كونوا معنا خاوتنا فيسبوك يوتيوب وانستغرام خاوتنا، وهذا المشاهدين تاعنا يعرفوا المسابقات تاعنا يوم الثلاثاء على الساعة 9 خاوتنا. ما تنساوش خاوتنا رانا في خدمتكم. خاوتنا بعد ما ورينا لكم les lits تاعها اللي درنا في 1 متر 60 على 1 متر 90، نحسبوا من table de nuit ل table de nuit يخرج لك 2 متر 70 اللي خرج ال petit dossier تاعها simple et bon. هاوليكم خاوتنا finition وحده، واش تشوف في la garde-robe ولا تشوف في les lits ولا la coiffeuse، خدمة الله يبارك. خاوتنا نزيدو نروحو ل table de nuit تاعها، table de nuit تاعها لثانيك مخدومة على حساب la garde-robe ولا la coiffeuse، خدمة وحده خاوتنا. رفدنا على التسياق، درنا pied gazelle، هنا درنا فيها deux tiroirs و toujours رايه تركيه خاوتنا، هاي لكم. و la finition واش تشوف من برا تشوف من الداخل. Les tables تاعها درنا فيها قاعة زجاجيه في ال noir، تدخل متلاصقه مع la coiffeuse اللي خرجت، الله يبارك. هذه ميكا. نروحوا la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها، واش نقول لكم خاوتنا، الله يبارك، درنا فيها 1 mètre، فيها trois tiroirs، l'encadrement تاعها كاع bois hêtre، قاعة زجاجيه في ال noir، خرجت تحفه، الله يبارك. خاوتنا، واش نقول لكم، ان شاء الله هذه ميكا في quatre portes تنال الاعجاب، وان شاء الله تزورونا في المحل وتشوفوها بعين كبار. وثاني من هذا المنبر نشكروا خونا تاع بالعباس اللي راسلنا البارح عليها على trois portes، وانا بعثناها له، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعو. خاوتنا، ما تنساوش المسابقة اليوم على الساعة 9 مساء. واش نقول لكم، هذه هديه من عند اثاث ثقة بمناسبة شهر رمضان المبارك، وان شاء الله صوموا، واش نقول لكم، بالصحة والهنا ان شاء الله. خاوتنا، هذه في quatre portes toujours ميكا، حنا ان شاء الله ما نزيدوكمش فيها، الاسعار تاعها ما زالت ب 18 و 800، فيها النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. وزيدوا خاوتنا proposer لكم le parc. Le parc هذا معروف عند اثاث ثقه، le au lieu تاع 6 مليون، عند اثاث ثقة تدير 3 مليون 500 برك. خاوتنا، فيه sommier coffré، matelas D 30، porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع ريش. هذا au lieu 6 مليون، حنا 3 مليون 500 برك. خاوتنا، عاونونا بال partage و les j'aime و les commentaires. اثاث ثقة في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعه. خاوتنا، واش نقول لكم، ان شاء الله تكون نالت الاعجاب، واش نقول لكم بعد الكلام، سلام.